السلام عليكم، تحية نضالية لكل الاصوات الحرة داخل وخارج ارض الوطن. اليوم مباشرة من شواطئ المحمديه. اليوم غنتكلموا على ازمة المراحيض. كنشوفوا الشواطئ ديال المحمدية وما فيهاش les toilettes وما كاين لا ما لا والو، عيب وعار. ها هما الطواليطات كاينين وكاين مسدودين. كتشوفوا عباد الله فين كيقضيو الفضلات ديالهم. شوفوا على شوفها كي دايرة، شوفوا على كي واش نتوما حادقين فاش ديروا مهرجانات، مهرجان العيطه ومهرجان قناوه والى اخره. وراه هذه عندنا ازمة الطواليطات. نتوما بغات تنظموا coupe du monde، اش خاصك العريان؟ كاس العالم يا مولاي. راه عيب وعار. حنا كنشوفوا ساحات العمومية، حدائق وما فيهاش les toilettes، لا الدراري ديال الدراري الصغار ولا الدراري النساء ولا الناس ذوي الاحتياجات الخاصة. هذه حاجة، هذه راه من ابسط شيء خصها تكون. اش كتكلف هاد les toilettes؟ ها هما les toilettes كاينين، الناس يقضيو الاغراض ديالهم. الدراري الصغار ملي كيجيو في البحر فين يقضيو الغرض ديالهم؟ يقضيو وسط البحر، البحر غيتوسخ. وعيب وعار. باقي حنا باقي 2024 وباقي هاد العقليه، حيت المسؤول اللي كيسير هاد البلاد ما عندوش نظره، حيت الاميين اللي كيسيروا البرلمان وكيسيروا الجماعات المتخلفين كيهمهم غير الثروات والمناصب والريع الى اخره. عيب وعار. هذا كتولي ابسط مشكل كنهضروا عليه، ولكن حنا عارفين، حنا عارفين بلادنا دايرة زريبه حاكمه واحد العصابة. راه في الدول المتقدمة كتلقى ال train، محطة القطار، كتلقى les toilettes ديال الدراري الصغار بوحدهم، ديال النساء بوحدهم، ذوي الاحتياجات ديالهم بوحدهم. الحديقه، المساحات العموميه، انا ما كاينش. كتمشي المساحات العمومية كتلقى جرده ما كتلقاش فيها les toilettes. وفين يقضي مسكين واحد راجل مريض مثلا فيه السكر ولا مريض؟ فين يقضي الغرض ديالو؟ ها هو بنادم جا هنا في هادوك كيعطيو واحد الشويه خايبه. شوف شوف شوف، حاشاك البول والخرا، وقال لك البحر. قال اش؟ عيب وعار. فين غادي بهاد العقليه؟ فين غادي بهاد البلاد؟ راكم شوهتوا هاد البلاد، راكم حتى الجمالية ديال هاد البلاد اللي عطاها الله الطبيعة شوهتوها. راه كنشوفوا ما كاينش. البلاد الوحيدة اللي كيبنيو وسط البحر، يبنيو القهاوي ويبنيو الكباريات، وراه ملك عمومي. هذا راه ملك عمومي، ملك ديال الشعب، راه ملك ديال الشعب. عيب وعار. 700 قهوه، اسمع شوف، ها هما les toilettes كاينين، البول والخرا حاشاك. هات اليوم راه الحد باش تعرفوا، 21 في شهر 7 2024 من شواطئ مدينة المحمدية المركز. عيب وعار. حنا جينا اليوم نشموا شوية الهواء، كتلقى شو عيب، كتلقى الناس حاشا كتعوموا وخريه تابعك. هذه بلاد هذه كتعوموا. فين باقيين غاديين بهاد العقليه؟ فين هاد المراقبه؟ حيت الشعب ما عندوش قيمه، حيت الشعب ما كيسوى والو عندهم، حيت الشعب مجرد عبيد وقاطع. حيت نهار الشعب تكون عنده السيادة وتكون يهز راسو ويدافع على حقوقه غيضربوا ليه اهتمام ويعتبروه كشعب. حنا ما كيعتبروناش كشعب، حنا كيعتبرونا غير بوزبال، حنا كيعتبرونا غير بقر علال، حنا كيعتبرونا غير مضاويخ. والشعب مازال قابل بالذل والتفاهه والاهانه. راه شي كتسوى الشعب، راه كتسوى البول والخرا عندهم حاشاك. المغربي جا وقتك ونوض دوي على حقك. قالك اللهم البحر وماجو لا والمخزن وخماجو.